في هذا المكان كنت أمشي الهوينة وحيدا بلا هدف، وكنت تارة أدع خيالي يسرح بعيدا، وتارة في الظلام يقف. هناك ما يشغل بالي، وبعقل ينبض بخواطر متسائلة، وأفكار غير مرتبة ومتداخلة، وبساقين متثاقلة. عاودت المشي والقلب يتحدث. ما الذي كان يدور في عقل الإنجليزي هوراس والبل عندما كتب روايته قلعة أوترانتو؟ الرواية التي قال عنها أنها من النوع القوطي، قالها ولم يعلم أنه بهذا وضع حجر أساس لأدب جديد، أدب الرعب. وكيف استلهمت من بعدها الإنجليزية ماري شيلي رائعتها القوطية فرانكشتاين وثبتت الحجر، وتبعها الملهمين إدغار آلان بو وهاوارد فيليبس لافكرافت اللذان رفعا المعيار لهذا الأدب ونقلاه لمصاف أعلى. ثم جاء الكونت دراكولا على يد برام ستوكر ووضع أساس جديد، أساس مرعب اشتد عوده وقويت شوكته على يد عبقري آخر لا يقل عبقرية عمن سبقوه، عبقري ملك في مجاله، عبقري يدعى ستيفن كينغ، ومبدع نقل الثقافة لجيل جديد، جيل لم يعرف معنى أدب الرعب ثم عشقه بسبب عبقري ملهم يدعى أحمد خالد توفيق. كل هؤلاء أساطير نقلوا إبداعهم إلى الورق، إبداع بدا واضحا أنه تخطى الحروف والكلمات ليتحول لرسوم مرعبة على يد جون جي إيتو. وأصبح جليا أن كمية الإبداع المتدفق لهذا الأدب أمست غزيرة، ومن الورق انتقل إلى الشاشة جون كاربنتر والشيء توبي هوبر ومنشاره وأشباحه، ومن الشاشة الفضية إلى ألعاب الفيديو، ألعاب احتوت إبداع المبدعين فردا وجماعة، سواء باللجوء إلى مسكن الشر بضيافة شينجي ميكامي، أو بزيارة مدينة أشباح ضبابية يسكنها فريق الصمت. والسؤال هنا، كيف أصبحوا مبدعين؟ هل هم مختلفون عنا؟ هل كانت تلقنهم الجن كما كان يقال عن الشعراء الفطاحل؟ أم أن إبداعهم جاء بفعل القرين؟ 5 من إبريل العام 1815. تاريخ شهد ثوران بركان تمبورا في جزيرة سومباوا بإندونيسيا. ثوران البركان تزايد يوميا لدرجة تأثيره على المناخ العالمي. بعد 6 أشهر من خمود البركان شهد الكوكب انخفاضا مفاجئا في درجات الحرارة أدى لانعدام في إنتاج المحاصيل الزراعية، وما دعا لاضطرار الناس للبقاء في بيوتهم. سميت هذه السنة بسنة بلا صيف، ومن الجدير بالذكر أنها نفس السنة التي كتبت فيها الكاتبة الإنجليزية الشهيرة ماري شيلي رائعتها فرانكشتاين. وعن مصاصي الدماء كتب: هل هي مصادفة أن يأتي ذكر ماري شيلي والرعب؟ والأهم، لماذا الرعب؟ لماذا هذا النوع من الأدب أصبح عمود مهم وصرح صعب لمن أراد أن يمتهنه؟ والأكثر أهمية، لماذا يحب الناس أدب الرعب؟ يقول أطباء علم النفس أن اللجوء العام للرعب ما هو إلا تخليص النفس من الشوائب والشرور. للتقريب أكثر، من يقرأ قصة مرعبة ويهيئ لنفسه جو خاص لها بحيث يقرأها لوحده على إضاءة فريدة في ليلة عاصفة ممطرة، فهو بهذا التصرف يغوص بوجدانه في أكثر مستويات الخوف، لدرجة يتوقف عن القراءة ويستوعب أنه آمن في بيته محاط بالنور والدفء. عندها يستشعر لذة الخوف والرعب، وفي نفس الوقت موقن تماما أنه بخير. قسم ستيفن كينغ الرعب إلى 3 مراتب. الاشمئزاز، ويعتبر أقل مستوى من مستويات الرعب ال3، ومن خلاله يتم إيصال الخوف من خلال أشياء أو مخلوقات مقززة أو لقطات دموية ومعوية، بحيث تجعل المشاهد يشعر بالاشمئزاز والقشعريرة. الرعب يعتبر المستوى الثاني من مستويات الرعب ال3، ومن خلاله يتم عرض أشياء غير طبيعية للمشاهد وغير منطقية بالنسبة للعقل، مما يزرع الخوف والرهبة لدى المشاهد، كطفلة تحبو على الجدار بالمقلوب، أو قطة مبتسمة تنظر إليك أينما اتجهت. الرهبة يعتبر المستوى الأخير والأقوى من مستويات الرعب ال3، ومن خلاله يتم إيصال الرعب بشكل تصاعدي لدى مخيلة المشاهد عبر أشياء مجهولة وغير معلومة، حيث يطير العقل فزعا ويصبح التفكير معدوم، ويصبح المسيطر على الوضع هو غريزة البقاء.
كما أسلفنا تهيئة الجو أمر جوهري. جاك تورنس بطل رواية البريق The Shining محبوس في فندق عملاق وسط الثلوج ومعزول عن بقية العالم مع زوجته وابنه الوحيد. جاك أراد أن يؤسس الجو الخاص ليستطيع أن يكمل روايته، غير عالم أنه أسس الجو الخاص ليفقد عقله. البريق رواية شهيرة للأسطورة ستيفن كينغ، رواية تحتاج أن تقرأ في جو خاص شبيه بأحداثها. الكلمات ليس لها القوة للتأثير على العقل ما لم يتم توفير لها الجو الممتاز، قالها العبقري لافكرافت. لذا الانغماس في الرعب يحتاج تأسيس جو خاص، جو مثل رحلات التخييم في البراري والصحاري، والتي تختم بتجمع في ظلام دامس حول نار تكون هي مصدر الضوء الوحيد، بينما يكون الحديث فقط عن الرعب ولا شيء غير الرعب. وأنا بدوري أحتاج أن أقوم بتأسيس مناخ مناسب لأهرب مما أنا فيه. الشرق الأقصى مكمن الأشباح التائهة وأرواح المذنبين، حيث لا غرابة في أن نجد روح يوريه يابانية تبحث عن الراحة الأبدية. ومنها لأوروبا حيث القلاع القديمة ومأوى مصاصي الدماء والمستذئبين، حيث لا عجب في أن نجد الكونت دراكولا في قلعة رومانية، أو شبح البانشي يجول وينذر بالموت في قرية إيرلندية. وللأمريكتين نصيب، ففي الشمال هنالك الصواطير الدامية للقتلة المتسلسلين، وفي الجنوب نجد الشوباكابرا يسفك بدماء الأهالي. ولا ننسى القارة السمراء حيث تحكي لنا قبائل الزولو عن مخلوقات التوكولوش التي تؤرق منام الأهالي وتبث الرعب في قلوبهم. والجزيرة العربية منبع الأساطير والكنز الدفين والخرافات والأقاويل عن القرين، والجن في كل قصة والعفاريت في كل حكاية، قصص عن النسناس المخلوق نصف إنسان، وحكايات الجدات عن الغيلان. في الثمانينات أصبحت سينما الرعب رائجة لدرجة تكاثر الإنتاج السينمائي ولم تعد السينما تسعاها، وأخذت تنتج الأفلام مباشرة على أشرطة الفيديو، وأمسى لها معجبون ومجمعون. هذا الإدمان لأفلام الرعب المكتظة بمصاصي الدماء والمذؤوبين والقتل المتسلسلين المقنعين، ناهيك عن مخلوقات الزومبي والبيوت المسكونة والمخلوقات المخيفة المجهولة، كلها أفلام رعب ثقيلة، أفلام تجعلنا نتساءل لماذا يدفع الناس مبالغ ليست بالهينة لمجرد مشاهدتها؟ الجواب كما أسلفنا تخليص النفس، لكن هنا المشاهد يدع السينما فعليا تحتال على عقله بالصوت والصورة وليس فقط بالحروف والكلمات، إذ أن السينما عكس الكتاب الذي يقوم عقلك بدور آلة العرض ومنه تتخيل أحداث الرواية. السينما تعرض لك ما تريد هي أن تجعلك تراه. مرة نشاهد فتاة صغيرة تشاهد التلفزيون بعد انقطاع البث لتكتشف معها أن التلفاز ما هو إلا بوابة للأشباح. ومرة نكون في القطب الجنوبي المتجمد نهرب ونحارب شيء مجهول، وننتقل لغابة مظلمة تسكنها أرواح ساحرات لنتوه فيها بلا مصير معلوم، ناهيك عن شريط فيديو ملعون يحكم عليك بالإعدام بعد 7 أيام من مشاهدته. ونهرب من قاتل متسلسل مقنع في احتفالات الهالوين. وكل هذا يجعل العقل ينتشي ويشعر بلذة الأمن لمجرد أن تعرف أنه في النهاية مجرد خيال، وأن ما بينك وبين هذا الخيال المرعب مجرد شاشة.
لكن هل هذا يكفي؟ أم أن هنالك وسيط آخر سيجعل الأفق أكثر اتساعا؟ صوت هدير الأسطوانة الخافت، يليه شحذ العقل الواعي استعدادا لتجربة جديدة. هنا يأتي دور عقلك الباطن الذي بفعل الصوت والصورة والتفاعل أصبح أسيرا لعملة لها وجهان، الخوف والرعب. خوف من الضياع وسط الضباب في مدينة تائهة في مجرى الزمن، خوف له جو خاص مليء بالتوتر، الخوف من المجهول طيلة مدة اللعب، وكل هذا يأتي بواسطة أشياء أو لمسات بسيطة خاصة بك في قلب الخوف، مثل راديو يبعث خشخشة حين تقترب الوحوش منك، والأسرة الطبية الممزقة ببشاعة، الدماء المتخثرة في كل مكان، والضباب الذي لا تستطيع بسببه رؤية ما أمامك، ورعب في قصر مهجور تحارب به مخلوقات، حيث أن عقلك يعمل بسرعة لحل لغز وتفادي فخ مميت، وكل هذا وحواسك مشدودة كالوتر هربا من وحوش تطاردك، والأبواب المغلقة أمامك، غير عالم بما يكمن وراءها، وخوف من كيانات غير مرئية وسط غابة قاتمة، وكل ما لديك لتدافع عن نفسك كاميرا عتيقة، ورعب من مختل يلاحقك بمقص عملاق يريد أن يحكم نصليه على عنقك. تجارب تعدت الصوت والصورة وسرقت عقلك وخسفت به في الدرك الأسفل من الرعب، لتجعلك لا شعوريا تتوقف عن اللعب وتلتفت حولك فقط لتتأكد أنك في الواقع، وأنك في غرفتك في بيتك، حيث لا زومبي يطاردك ولا شبح، ولا تحتاج لأدوية تعالج بها جروحك، وبالتأكيد الأبواب غير مغلقة. كل هذه الروايات والأفلام وألعاب الفيديو التي جعلتنا نعيش الرعب ونحيا الخوف، ما هي في النهاية إلا معين لا ينضب ومنجم للرعب ومصدر إلهام لكل من يعاني. ويقال أن الصفحة الفارغة هي أقصى درجات الرعب لكاتب الرعب، وحان دوري لأتغلب عليها وأكتب وأحكي حكاياتي المخيفة.